السلام عليكم. في هاد الفيديو غادي نكملو لا بارتي ديال لي سيميكونديكتور. دونك في هاد الفيديو غادي نشوفو لي سيميكونديكتور انترينسيك اي لو سيميكونديكتور اكسترينسيك. دونك كيف قلت لكم في الفيديو اللي فات ان السيليسيوم، دونك قلنا كاينه جوج ديال ماشي جوج ولكن دو زيكزامبل ديال لي ماتيريو سيميكونديكتور. كاين السيليسيوم وكاين الجيرمانيوم. اذا السيليسيوم كيف قلت لكم في الفيديو اللي فات انه il peut former 4 liaisons avec les atomes ديال السيليسيوم voisins. دونك كيف كتعرفوا ان الماتيريو اي ماتيريو كتكون مجموعه ديال لي اتوم. دونك لي اتوم ديال السيليسيوم peut former 4 liaisons avec les atomes de silicium voisins. إذن شنو هو un semi-conducteur intrinsèque. Donc غادي نشوفوا les propriétés ديال un semi-conducteur intrinsèque. Ce sont les semi-conducteurs purs. Donc فاش نقولوا un semi-conducteur intrinsèque خاص يكونوا عندنا juste les atomes ديال هذاك semi-conducteur. C'est-à-dire سواء يكون silicium سواء يكون germanium، ما كاينش des atomes اخرين من غير هاد les atomes. Donc لكن غير لي زاتوم ديال السيليسيوم ولا لي زاتوم ديال الجيرمانيوم ولا لي زاتوم ديال اي سيمي كوندكتور هما اللي كاينين فقط. كنقولوا ان هاد لو سيمي كوندكتور اي سيمي كوندكتور انترينسيك بحال هاد ليكزامبل اللي عندنا هنا. بالنسبه لا دوزيام بروبريتي هي ان لي الكترون ليبر اي دو على à des causes naturelles ou dû à des causes naturelles. شنو كتعني ان هاد لا كانوا عندنا دي الكترون ليبر في هاد لو سيمي كوندكتور انترينسيك، فهاد لي الكترون ليبر جاو من دي كوز اللي هما ناتورال، ومن هاد لي كوز ناتورال هي لا تمبيراتور. فبالنسبه لي سيمي كوندكتور كل ما زدنا لا تمبيراتور كل ما كتنقص لا ريزيستيفيتي ديال هاد الماتيريو، وبالتالي كتزاد يعني كيتزادوا لي الكترون ليبر. وكيف قلت لكم في الفيديو اللي فات ان زدنا لا تمبيراتور كنعطيو لينيرجي لي الكترون اللي كاينين في لا كوش دو فالونس باش يطلعوا لا كوش دو كوندكسيون. هادشي اللي كاين. اذا دابا غادي نشوفوا لو سيمي كوندكتور اكسترينسيك. Donc le semi-conducteur extrinsèque a trois propriétés. La première c'est que des impuretés y ajoutées. شنو كيعني انه العكس ديال لو سيميكوندكتور انترينسيك. قلنا لو سيميكوندكتور انترينسيك كيكون بيور، تيكونوا غير لي زاتوم ديال لو سيميكوندكتور. بالنسبه لي سيميكوندكتور اكسترينسيك تيكونوا دي امبوريتي، يعني كنزيدوا يعني دوطخ اتوم دوطخ تيب داتوم. غادي نشوفوا اننا علاش كنزيدوا هاد لي زاتوم. دونك بطبيعه الحال باش نخليو لو سيمي كوندكتور يكون يكون il permet de conduire l'électricité، يعني يولي ان كوندكتور. دونك شنو هما دي امبوريتي؟ يعني دي اتوم يعني من غير لي اتوم ديال لو سيمي كوندكتور. دونك لي امبوريتي يمكن يكون البور و باغ اكزومبل يمكن يكون الفوسفور. وغادي نديتايو هذا مزيان في الديابو الجاي. Il existe deux types d'impurités. Donc, il existe deux types d'impurités. Il y a les impurités. Donc, غادي نقولوا les types des impurités. Il y a les impurités اللي يمكن أنهم يفورميو لينا trois liaisons اللي كيتسموا très valentes. وكاينه دي امبوريتي اللي يمكن يفورميو لينا خمسه ديال لي ليزون كوفالونت كيتسموا بنتافالونت. وغادي نشوفوا علاش كنزيدوا يعني دي اتوم اللي كيفورميو لينا فقط 3 ديال لي ليزون، وعلاش كنزيدوا دي اتوم اللي كيفورميو لينا 5 ديال لي ليزون. La troisième propriété, c'est que le processus de l'addition des impurités sur les semi-conducteurs est appelé dopage. Donc le processus de l'addition les impurités soit trivalents soit pentavalents كتسمى dopage.
اذا غادي نشوفوا نديتايو مزيان هاد لو تيب ديال الكوندكتور اكسترانسيك. دونك كيف تشوفوا هنايا هذا هو اكسترانسيك، سيتادير ما كاينينش غير كيف قلنا ان انترانسيك كيكونوا غير لي زاتوم دو سيليسيوم. هنا كيف كتلاحظوا انه عندنا لاتوم ديال الفوسفور وهنا عندنا لاتوم ديال البور. كيف كتلاحظوا من خلال ليماج ان لاتوم دو فوسفور فورمات لينا 4 ليزون كوفالونت مي بقى لنا واحد الالكترون ليبر. دونك هاد لو تيب ديال لي سيمي كوندكتور تيتسمى تيب ان. علاش تيب ان؟ باسكو كيكون نيجاتيف، كنسميو ان باسكو نيجاتيف، يعني لي بورتور دو شارج بالنسبه للسيمي كوندكتور دو تيب ان تيكونوا هما لي زيليكترون. بالنسبه للبور كيفورمي لنا فقط 3 ليزون وكيتبقى لنا واحد الترو، كتبقى لنا واحد الترو هنايا. اذا هذا كيتسمى تيب بي باسكو لي بورتور دو شارج هما دي ترو، ولي ترو هما لابسونس ديال لي زيليكترون سيتادير بوزيتيف، وهذا كيتسمى بي دو تيب بي وهذا كيتسمى دو تيب ان. اذا فاش كنديرو الدوباج باغ ان اتوم اللي هي بنتافالون كيتكري لينا واحد السيمي كوندكتور دو تيب ان وكيكونوا يعني لي بورتور دو شارج هما لي زيليكترون ليبر. بالنسبه فاش تندوبيو باغ ان اتوم تريفالون تكري لينا واحد لو كوندكتور، واحد لو سيمي كوندكتور دو تيب بي وكيكونوا لي ترو هما لي بورتور دو شارج، وهاد لي ترو شنو هما لابسونس دي زيليكترون. Donc هادشي اللي بغيتكم تعرفوا من خلال هذا الفيديو. Merci pour votre attention à notre vidéo. Ciao ciao.